السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. صورت لكم شوية من هاد القصات الزوينين في شارع مكة العيون. لا، طريق المسيرة هادي ماشي شارع مكة، طريق المسيرة. كاين هاد المنظر زوين، يعني اللي بيهد الأعصاب ديالو كيجيو ناس يجلسوا حدا هاد الماء ويتفرجوا شوية. إن شاء الله الرحمن الرحيم نلقاكم الفيديو بخير على خير. كان عند واحد صاحبتي جلست معاها شوية وجيت لهاد الشارع كنتمشى فيه شوية، وبغيت نصور لكم ثاني شوية من العيون. ان شاء الله الرحمن الرحيم تكونوا بخير وعلى خير، وتشجعوني وتي commentaire يكون زوين ان شاء الله الرحمن الرحيم، شي تعليقات ديالكم يكونوا زوينين ان شاء الله يا ربي تبارك وتعالى. هادشي اللي كنتمنى يا ربي، ولا يزعلنا هاد كورونا يا سيدي ربي. هادشي اللي كنتمنى نكونوا بخير وعلى خير. صراحة هنا الناس ماشي مكتئبين بزاف، اكادير الناس كيخافوا. اخر مرة مشيت عند والده دخلت وهي تقول لي سير صغين في شلحه، سير صغين، مازال ما وصلتهاش، باقي بيني وبينها واحد 5 متر، قالت لي سير صغين قور نكيز، زعما سير ليه جلسي فيه. ديك الساعة ديرونجيت الصراحة، قال ما دابا كنضحك، ديك الساعة ديرونجيت ما كحسيت بشكل، حيت هي خايفة من كورونا، وقالت لي سير صغين انت صغين، وجاتني في شكل. عرفتي انا فرحانة باش ندخل عندها وزعما وموحشاها، وانا كاع ما كتسلم كنقول لها السلام عليكم، ولكن شافتني وهي تخلع بحال جات كورونا براسها، انا وليت كورونا. وكي قلت لكم انا جيت لهنا في الشارع لا ماشي شارع مكة، طريق المسيرة، باش تشوفوا هذا المنظر الزوين. وجيت عند الناس هنا الصراحة قال ما كاين خوف، جيت عند صحاباتي عرضوا عليا الغدا العشية هنا، العشية هنا، ولكن ما كنتجمعوش، يعني ناس قلال، وداز النهار زوين. ولكن الصراحة صحاب الداخلة كيخافوا كلشي. انا خلاص الناس دكادير صراحة قال كيخافوا. قلت لكم الوالدة ديالتي وخافت مني، بحال شفتي بحال شافت كورونا جاية. يا ربي نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير، يا ربي تكونوا بصحتكم يا ربي تبارك وتعالى. شوفوا المنظر شحال زوين. والله الا فوجت جيت العيون بدلت شوية من داك الخوف ديال كورونا ديال اكادير اللي الناس خايفين منك وما تيجيوش عندك، الناس خايفين لا يمرضوك وانت خايفة لا تمرضيهم. ملي كاع امي خافت مني صافي قلت بلاد يدخل سوق راسو. ان شاء الله الرحمن الرحيم تكونوا بخير وعلى خير. هانتوما المنظر شحال زوين، شوفوا ما شاء الله تبارك الله. الناس صراحة الناس هنا ما فيهمش داك الخوف اللي كاين في الداخل والله. ايوا هانتوما المهم نصور لكم شوية في الفيديو حيت كيهد الاعصاب. المنظر زوين ياك، زوين زوين زوين. شكرا بزاف. وكي قلت لكم تنتسنى الكومونتيرات ديالكم، شي تعليقات يكونوا زوينين بحالكم، شي هضره زوينة ان شاء الله، وتشجعوني المزيد ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونخليكم بخير وعلى خير، تكونوا منورين حتى نتوما. واللي خاف منكم ما تمشيوش عنده، اللي فيه الخوف ما تمشيوش عنده، ولا يقولوا حيت مجرد يمرض غيقول لك فلان جا عندي مرضني، اذا ما كاينلاش نمشي عنده. لا ما نفهم راسي ما نمشيش قبل ما نتجرح بشي حاجة ماشي هي هذيك. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.